20 عام تقريبا، 20 عام. انا قريب نوصل 20 عام بالزواج. من 10 سنين بيناتنا. حتى 30 عام بالزواج. 30 عام. تبارك الله والصلاة على النبي. مرحبا بكم دابا بشاطئ الفنيدق. هانتوما تبارك الله، هذه dédicace الناس الجالية الشمال. بلادكم زينة اخوتي، والله الا بلادكم زينة تبارك الله، في النظافة، في النظام، اي حاجة تبارك الله. l'embouteillage راه عامرة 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 بصح، الطريق فيها l'embouteillage كتير كاع بزاف، ولكن الحمد لله الجو زاد. شوفوا تبارك الله واحد الضبابه، راه هنايا la corniche ديال الفنيدق. مرحبا بكم، مازال ان شاء الله نزيدكم الجديد، وكل مرة نحط لكم شي شويه. تنتمنى الدعم من خوتي وكل الجاليه كامله، كل واحد غادي ياخذ حقه في مدينته ان شاء الله باذن الله، في المنطقة ديالو باذن الله. من الشمال ان شاء الله ندوزو للشرق، من الشرق ندوزو للغرب، ومن الغرب ندوزو للجنوب الى كتب الله. كلشي مع المكتب ان شاء الله باذن الله. Durante las próximas horas y jornadas de la evolución del tiempo y la الناس سخون الحال شويه. atención y هاد الضبابه هي اللي دايرها، en recursos y en لكن تبارك الله هادشي زوين اخويا الحمد. مزيان. ça fait longtemps ما برد جيت. شويه. دير ال clim دير اخويا، ولكن سدو الشراجم. عاي بالبس تاسع. غادي نديرو ال clim الوالده ولا لا؟ لا، عرفتي علاش؟ راه هاد الضبابه مهمتي هي اللي دايرة السخونيه. والله لا عرقت. الله يحسن العوض. انت هنايا الاخر. هانتوما غاديين، هذاك الشيء طبيعي، ما تنتصنعوا ما تنخلقوا، احنا en famille. اللهم ليك الحمد. راني مع الاخ ديالي، الام ديالي، خالتي وولدي الصغيور، مرت خويا والمدام وولدي الكبير وولدو بقاو فين مخيمين، وعارفين الطلبين ما تقدش تهز كلشي. دابا كل باش يعجبني الخوادري، كل واحد تيعطيه حقه، ولا لا با نبيل؟ كاينه. اليوم حنا، غدا هما، ولكن انا ديما حاضر. اخوك. واه. عندك الرب العالي، لما مشيتي راني غادي. صافي. والله تنعسلك تحت الرويضه بالحلوف، ما تفك معايا. هادي اخوتي راه la corniche الفنيدق، وتحياتي ومرحبا بكم مع اخوكم نوفل المكناسي. تنحب العالم وتنحترم العالم، وتحية للعالم. الله يهدي بنادم، الله يهدي، الله يهدي والله يعفو. وتحية لكم كبيرة، وتحية بعد ما ننساش اليوتيوبرات مكناس، حاجة طبيعية. تحية لكم كاملين، خويا كروكس، جاكا، مروان، علال دي جي بالحومة، كلش، خويا حكيم vlog، خويا هشام بامكنا، خويا ياسين الزورو، كاع الرجال كاملين، خويا مدريديستا، خويا حسن حسن وحسن وحسن، خويا السيمو قدميري، والرجال كاملين تحية كبيرة. خويا عبد الله الفيل، الناس ديال ال dépôt والناس ديال البساتين كاملين والناس ديال المكناس كاملين en général، نحبكم ونموت عليكم. وان شاء الله تكون شي حاجة جديدة، وتنتمنى هذه المرة النوبة الأولى دخلنا بواحد le thème يمكن دخلت غلط. ان شاء الله غادي نحاول نصنع واحد المحتوى اللي تنتمنى ننجح به ان شاء الله، واخا فيه شوية د العذاب، هذا بالدعم ديالكم ان شاء الله باذن الله نتمنى نتوفق فيه، تنتمنى مع سيدي ربي ان شاء الله باذن الله. قلبوا على الحاجة الزوينة واللي لخوتنا وحنين كريم. يا ولا كتب الله نهبط مع خوتي حتى الصحراء، مشي عند حكيم vlog لا قادير الا كتب الله، مشي عند خويا هشام بومكنا. المهم تسارى مع en même temps محتوى و en même temps تتسارى. تيقول لك اللي شاف بزاف خير من اللي عاش بزاف. مبقاش بنادم لاصق بلاصتو. انا واحد الانسان ما مولوش نجلس بلاصتي. واحد الانسان تعجبني نعيش وندور وندور. هاد المرة نعيشو شوية في بلادنا ولا لا با نبيل؟ باينه. والله لازم يعيش ببلادو، حتى بلادو فيها ما تشابه. دابا الا بقيتي جالسين في داركم والقهوة اللي حدا داركم ما تشوف هادشي، والله ما تشوف الحلو. وان شاء الله ما يكون الخير. وتحية لخويا اللي قال لي فين ما تبغي تمشي مرحبا، راني راه الاشارة. اي ولا كتب الله مع المدة نديرو حتى حنا شي طوانيبيل وخاي صغيرة ان شاء الله. باذن الله. الا درت طوانيبيل صغيرة ان شاء الله باذن الله غنصطاد، والله تنصطاد قلت لك حتى لموريتانيا. ولا كتب الله نحضروا مع المنتخب ديالنا في la Coupe d'Afrique باذن الله. ماشي وعد مؤكد، اما واحد الحاجة اللي راها فكرة محطوطة للنقاش. صدقت مرحبا، ما صدقتش درنا محاوله. بقاش هاد كاس افريقيا متاكد غادي ياخذوها ان شاء الله باذن الله. عندنا منتخب اللي يمكن له يديها. يلا نحبكم ونموت عليكم، ونتلاقاو في الفيديو القادم. نهبطو نضربو شي دويره، نتبحروا اليوم هنا، نتغداو هنا، نتساراو هنا، ومن بعد عاد نرجعوا للبلاصه اللي رحنا مخيمين فيها. يلا تحياتي الخوت ونحبكم بزاف. غادي نبدا نحط فيديو بفيديو، ما يمكنليش ندير واحد الحاجة طويلة باش ما يملش بنادم. الانسان من تتحط له واحد الحاجة فيها تقريبا واحد 10 دقائق ولا 8 دقائق يعني تيكملها باش بنادم ما يملش. يلا نشوفوا تبارك الله على مسجد. وعاش الملك بشعار الله الوطن الملك. الله يحفظ الشعب المغربي، الله يحفظ لنا بلادنا، والله يرطب قلوب المسؤولين على بلادنا. هاي نقيو لنا خوتي ها؟ وعاونوا لنا الفراقي المدن ديالنا، كاين ان شاء الله. وديروا لنا شي بطولة زويونه وفرجونا، راه ولا عندنا منتخب كبير. يلا خوتي فراجة الفراجة، تنتمنى الفرق المغربية ديرنا الفراجة. تحياتي الخوت، ان شاء الله باذن الله الا وفقنا ربي غادي ندير لكم واحد الجولة ان شاء الله اللي غتبدي بمدينة الشمال، ما بالمنطقة الشمالية ان شاء الله باذن الله. ونبقاو غاديين كل منطقة ان شاء الله باذن الله نعطيوها حقها، وان شاء الله ندي واحد المحتوى اللي غادي يكون نقي ان شاء الله باذن الله. اللي نقدر نقول لكم ان شاء الله نتمنى ينال الاعجاب ديال خوتي المغاربة كاملين باذن الله. في اي بلاصة مشيت غادي نصور، وان شاء الله كل منطقة نعطيها حقها. مرة مرة نبقى ندير لكم ان شاء الله شي لايفات شي بلاصة تاع الطبيعة تكون مزيانه ان شاء الله. يعني غادي نعطيو للبحر حقه، ونعطيو للطبيعة حقها، ونعطيو للجبال حقه. المهم الشمال تبارك الله عليكم، تبارك الله عليكم. ومازال ان شاء الله عندي واحد الجولة ان شاء الله في الشمال، مازال غادي ان شاء الله باذن الله نولي العوين تبا الحسن. ديك المنطقة عجبتني بزاف هاد المنطقة، وبغيت نعرفها للمغاربة. لواحد المنطقة غزاله ان شاء الله اللي غادي يكونوا فيها حلقات طويلة ان شاء الله. غنجلس فيها واحد 3 jours ولا 4 jours، ماشي دابا ان شاء الله. Passez la vitesse limite autorisée. نولي لمكناس ونعاود نولي لها ان شاء الله. واحد الغابات شامخة، واحد الطبيعة غزاله. نتمنى الاعجاب ديالكم. معكم خوكم نوفل المكناسي بحله جديدة. تنتمنى الدعم و abonner و j'aime و commentaire زوين. وتحياتي لخوتي كاملين، تحياتي الناس ديال مكناس، الرجال ديال مكناس والمغاربة كاملين. الله يطلق سراح خويا يونس حيده ان شاء الله باذن الله. وان شاء الله اللي غادي نبديو ان شاء الله شي محتوى زوين. وكما تيقول لك نسى بنادم ينساك، واللي ما نساكش هرب راسك راك ضارو. صافي هادشي اللي داير في بالو هرب راسك راك ضارو بشي حاجة. المهم حنا ما دايرين في بالنا حتى شي واحد، وما تيهمنا حتى شي واحد. شنو تتهمنا؟ تتهمنا قيمتنا، تتهمنا الاحترام ديالنا، تيهمنا نشوف ولادنا يشوفونا بحله جديدة، العائلة ديالنا يشوفونا بواحد الحلة جديدة، وما يبقاش يقول لي بنادم. لا انت اللي خرجتيني ولا انت اللي دخلتيني. الله يسهل على اي واحد، الله يتوب على اي واحد، الله يعفو على اي واحد. ومرحبا بكم في الشمال. قالوا ملك الراي، والله ما عارف، مبغاش يغني كاع. الله يطلق سراح خويا يونس، خويا كروكس، ملك الموت، جاكا، مروان، يوتيوبر المكناس en général. عند خوكم نوفل المكناسي، تحياتي. كروكس كن مرضي والديك والله عمرك ما تخاف، ولا لا يخطي علينا الرضا د الوالدين. الله يطلق سراح خويا يونس.